الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم البنات جيت نحضر معكم حوتة تاع البوري معمرة في الفرن مرافقة بالخضرة. كنحتاجو البنات لهاد الحوتة، عندنا حوتة تاع البوري، عندنا تقريبا واحد الكاس ما بين القزبر ومعدنوس. لا عندنا البنات هاد الحوتة تاع البوري اللي غسلتها من قبل ونقيتها مزيان من داك الشوك الرقيق اللي كيكون هنا والشوك الغليظ وداك الكحوليه اللي كتكون في الجناب، وخليتها تسطرات. وكنحتاجو واحد كاس العنبه ما بين القزبر ومعدنوس مقطع، واحد 5 الفصوص تاع الثوم، معلقه كبيرة تاع الزعتر، 3 الوريقات تاع سيدنا موسى، معلقه صغيرة تاع الخرقوم، نص معلقه تاع سكينجبير، راس المعلقة ديال الهريسه، واحد معلقه ونص تاع الكمون، معلقه ونص ديال القزبر يابس، معلقه تاع التحميره، الراس ديال المعلقة تاع الابزار، واحد كاس العنبه اللي ديال الروز اللي سلقته في الماء والملح، ونص كاس تاع الزيت ما بين زيت رومية وزيت العود. عندي واحد ربع حامضه مقطعه بهذا الشكل البنات، ومعلقة كبيرة تاع الزيتون مقطع خضر، وحامضه معصره عادية صغيرة. والخضره البنات كنحتاجو بطاطا اللي غسلتها وقطعتها كما كتشوفوا هكا دواور، وسلقتها في الماء واحد نص تسلقه، واحد 5 الحبات ديال cerise للتزيين، جوج بصلات مقطعين بهذا الشكل، جوج مطيشات، جوج مزيودات تاع الحار حمر ووحده خضراء، وفلفله نص تاع الفلفله صفراء ونص ديال الخضراء. ودابا البنات غادي ندوزو الشرموله ديالنا، نديرو هذا الربيع، نزيدو البنات الحامضه المعصره، نزيدو الثوم، نزيدو البنات الزعتر، نزيدو البنات العطريه ديالنا، نزيدو البنات الزيت. انا البنات ما زدتش الزيت كله، غير نص كاس تقريبا ما بين زيت العود والزيت العادية زيت نباتي. وغنشرب نخلطو البنات هاد الشرموله كاملة، خلطوها البنات مزيان حتى كتخلط لنا ديك العطريه ديالنا مع الثومه مع الربيع مع داك الحامض. المهم داك المكونات كاملة كتخلط مزيان البنات. غادي ناخذ النص البنات ديال هاد الشرموله، غادي نلبسو الحوته ديالنا، والنص الاخر غنخليه البنات غادي نزيد عليه الروز ونزيد عليه الحامض المقطع ونزيد عليه داك الزيتون ونعمر به الحوسة ديالي. وهانتوما معايا البنات. من بعد البنات خلطنا الشرموله ديالنا، كنجي البنات الحوته ديالنا وكنفلحها هكا كما كتشوفوا البنات الجهات بجوج كما كتشوفوا البنات. راه حتى هاد الجهة حتى هي راني فلحتها هكا بالموس واحد جوج ضربات هكا باش كتدخل في هذيك الشرموله. الراس هو البنات راه كيكون منقي مزيان لانه حتى هو غنعمروه. ودابا البنات غادي نبداو نشرملو الحوته ديالنا. حتى هو البنات دهنوا الراس مزيان بهاد الشرموله، دخلوها فيه مزيان. راه البنات كيجي هاد الحوته هادي راه كتجي غزاله، تجي بنينه مع هاد العطريه ومع هاد الحامض نصية. ما كتشوفوا البنات راه تلبسات مزيان بالعطريه وهاد الشرموله ما كتشوفوا. ودابا البنات كما كتشوفوا من بعد ما شرمت الحوته ديالي راني خديت البنات واحد المعلقة كبيرة من هاد الشرموله اللي بقات باش غادي نديرها الخضرة، وغنكمل البنات الشرموله اللي بقات، نكمل المكونات اللي بقاو عفوا. ناخذ الروز ديالنا، الحامض والزيتون، نخلطهم البنات عاوتاني تيتجانس ليا الخليط مزيان مع هذا الروز والحامض والزيتون، وغنعمر البنات الحوته ديالنا. وها نتوما معانا كما كتشوفوا البنات راني ما درتش الملحة، لحقاش البنات الحامض مصير مالح، والحامض والزيتون مالح، والخضره حتى هي البنات راني سلقت هاد البطاطا، سلقتها حتى هي بالملحه، الروز حتى هو سلقاه بالملحه. داكشي البنات باش ما درتش الملحة كاع، ما درتش حتى شوية الملحة ما درتوش. يلا هاد الملحة اللي كاينه في هاد المكونات راها كافيه. ودابا البنات غادي ندوزو نعمرو الحوته ديالنا. ودابا البنات كنعمرو الراس، كنعمر الراس هو الاول هكا كما كتشوفوا البنات. ودابا البنات من بعد ما سدينا الحوته ديالنا كما كتشوفوا البنات هاد les cure-dents، غادي ندوزو للخضره ديالنا غنستفوها البنات هنا في هاد ال moule كما كتشوفوا البنات. غادي نديرو البصله هي الاولى باش البنات البصله كتطلق لينا ديك المياه ديالها. نتوما البنات كما كتشوفوا البنات. وغنديرو عاوتاني البطاطا البنات هكا البنات، غادي نمشيو نديرو لها هكا. كنصفوا البنات الخضيره ديالنا بهاد الطريقة. جي البنات المنظر ديال الخضيره مع هذيك الحوته كيجي مزيان. ملي كملنا البنات الخضيره ديالنا كما كتشوفوا البنات في ال moule كاملة، غنهزو الحوته ديالنا وغنحطوها البنات في ال moule. سمحوا لي البنات راه ال moule عندي شوية صغير، راه غتجي معوجة ماشي مشكل. نحطوا البنات هاد الحامضه. من بعد البنات كما كتشوفوا ما صفتنا الخضيره ديالنا ودرت عليها هاد الحوته، ديك العطريه البنات وديك الشرموله اللي بقات لي راني زدت عليها واحد ربع كاس ديال الماء باش يلاه البنات تعطينا شوية ديال الصوص هكا في هاد الحوته. وغنخويها البنات على الخضيره وغنغطيها البنات في papier cuisson وغادي ندخلها الفران. ونتلاقاو البنات من بعد وبالصحه والراحة، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ها انتم البنات شو تبارك الله الحوته راه جات غزاله ما شاء الله، وتبارك الله طايبه كما كتشوفوا البنات. ها انتم تبارك الله راها كتجي غزاله وبالصحه والراحة البنات، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. طيب البنات الا كتستحق التجربة هاد الحوته.